Assalamu alaikum, Azul Filaoun, Matahlin. Bonjour les amis, bonjour les abonnés et aux gens de passage qui regardent cette modeste vidéo. Ou Saharamdankom, ou Sahaftolkom pour la journée d'aujourd'hui. Dites Nahdalkom, ça fait un petit moment que j'ai pas fait de vidéo sur la chaîne. J'avais un problème de téléphone. Les commandes qui sortaient, ou on a le téléphone, je le PC parce que c'est un peu, c'est pas que c'est compliqué, il y a des lourds. Téléphone c'est un petit peu plus pratique. Donc c'est bon, j'ai réparé le téléphone, on a tout doucement, on a quelques vidéos, faire le danada. Donc le sujet d'Alium, en règle générale, il y a la communauté algérienne, يعني في الغربة ولو يعني رمضان الشعور وكيفاش يعني اون جينيرال متغرب جزائري يحس برمضان في الخارج حاجه صعيبه بزاف. دونك رمضان في الخارج اون جينيرال يعني كيما يقول لك سقسي المجرب وما تسقسيش طبيب. رمضان سي لا بيريود وين كلكو سوا البلاد اللي تغربت فيها، ميم تتغرب في بلاد مسلمه، تقعد يعني لا بيريود لا بلو ديفيسيل للانسان، لا بلو ديفيسيل للانسان. وعلاش؟ باسكو حنا تربينا والفنا واحد لي تراديسيون، والفنا واحد لي بلا، والفنا واحد لومبيونس فاميليال، لومبيونس الحومه، راكم تعرفوا المحشاشات، القهوه مور الفطور، القصره، الحباب، الخرجات. يعني الانسان يلافي ان مود دو في سبيسيفيك ليه في رمضان في كل بلاد، يعني كساسوا في المغرب ولا في تونس ولا في ليبيا ولا مصر. كل بلاد عنده لا مانيير تاعو اللي يجوز بها سهرات رمضان ويامات رمضان. سيتادير الانسان كيكون لاقي روحو في بلاد واحده اخرى، سورتو في بلاد واحده اخرى يعني الديانه تاعهم ماشي الاسلام، والثقافه تاعهم والتقاليد تاعهم واحده اخرى، سي تري ديفيسيل. بالاخص العوام الاولين، سيتادير لا بروميير اني، نقدر نقول لكم حتى لي بروميي 3 4 5 الاولين صعيب بالبزاف. سيتادير الانسان كيكون ناوي، ان كونساي ديجا بروميي اللي نعطيه لكم، اللي يكون ناوي يتغرب وخلاص دار الفيزا تاعو ودار كاع لي ديمارش تاعو راح يروح، يروح لو بلو لوان بوسيبل على رمضان. سيتادير يروح جوست ابخي رمضان يصوم في البلاد ويجي، ولا يروح فريمون كيلكو موا، او موا 7 موا 8 موا ولا 10 موا قبل رمضان، باش لو طون اللي يحكم لي روبير تاعو، يحكم شويه بلاصتو، سيتادير يكون انستالي، عنده لو لوجمون، بوركوا با تكون عنده مرايتو تعاونو ايتو. يعني الانسان يليفيت يصدم ديراكتومون يتغرب هكذا في رمضان. سي تري ديفيسيل، يصرى لكم شوك vous pouvez pas vous imaginer. يعني شخصيا il y a plus de 20 ans, les premières années, والله العظيم يا خاوتي غير الانسان كما يقول لك il a été touché énormément في la période تاع رمضان. Qu'est-ce qui fait que c'est difficile? La première des choses يعني هي لوجيك، حاجه لوجيك بديهيه، هي بلي راك تكون عايش في بلاد ماشي مسلمه. سادير انت راك تخرج برا، راك صايم، صمت، بديت لا جورني تاعك، سحرت نقولوا منك، اتاكيت لا جورني تاعك، بديتها ديجا تخرج برا تلقى الناس يعني عايشين حياتهم لو بلو نورمال دو موند. سادير الناس ما تصومش، تلقى المجتمع اللي راك ساكن فيه، نقدر نقول لكم يعني ابار المسلمين، ميم في المسلمين كاين بزاف اللي ما يصوموش في شهر رمضان، اون دور الناس اللي عندهم دي بروبليم دو سونتي اي تو. مي يعني سورتو في لي غروند فيل تشوفوا الظاهره هذه، يعني عادي تروح لامستردام ولا تروح لبروسيل ولا لباريس ولا نيويورك، تلقى مسلمين ياكلوا نورمال، يتكيفوا القهوه الدور عادي كاع لو بلو نورمال دو موند. سيتادير كي تخرج من دارك تلقى المجتمع يكونسومي، الناس تتكيف، الناس تشرب القهوه، الناس تفطر لو ميدي، لي كوليك تاعك اللي يخدموا معاك راك خدام معاهم، بعد يقول لك تيان سي لور دو مونجي، راني رايح، السلام عليكم نروح ناكل. سيتادير تلقى روحك شغل ايزولي ان تي بو، ماشي ان تي بو، بوكو، تلقى روحك ايزولي بوكو. سي با اون كيسيون تاع الانسان ما يفهمش هاد المجتمعات، لازم كي تروح تعيش في سوسيتي جديده، مجتمع جديد، دير في بالك باللي هاد الناس ما عندهمش المله تاعك، ولا ما عندهمش لي تراديسيون، ولا ما يتبعوش ديانتك. هذه حاجه ما سامبوز با بروبليم، سامبوز با بروبليم. الانسان قبل ما يتغرب لازم يوجد روحه بسيكولوجيكمون لهذا الشيء، يطيح في مجتمع
ماشي كيف دوتو يعني كيما المجتمع اللي عايش فيه. ماشي ما راكش في بلادك، ما راكش في ثقافتك، في ملتك، في دينك، ما علاقاش كاع. تدير هاد لا كوبور غادي تصار نت. وفي رمضان صدق تلقى روحك ايزولي، تصيب روحك وحدك، ابار اذا عندك حبابك ولا زوج ثلاثه هكذا ناس، ولا كاين سارتان زوندغوا وين كاين لي كوميونيتي يعني مغربين ولا مسلمان، تحس شويه هذيك لومبيونس تاع رمضان. مي جامي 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 تلحق كيما لومبيونس تاع بلادك ومسقط الراس تاعك ولا ريجيون تاعك. سي با بوسيبل، مستحيل، هذه مستحيل قدام يماك قدام باباك خاوتك وجيرانك وحبابك، مستحيل. هذه سي امبوسيبل. يكذب عليك اللي يقول لك رمضان اللي عايشوا في الغربه تخي بيان والحمد لله. هو الحمد لله على كل حال، باسكو الانسان الدين تاعو يطبقوا على نفسه في داره، يعني يا با بروبليم من هذا النطاق. بصح في اطار نهضروا حنا في اطار امبيونس ولاكتيفيتي جورناليير تاعك، تو سرا توشي انورميمون. رمضان صعب بزاف في الغربه يا خوتي، ما تقدروش تصوروا. هذيك هي لا بيريود اللي الانسان كما يقول لكم ينضرب فيها بزاف، والعيد صغير والعيد كبير، بالاخص هذه المواسم هذوما، وسورتو رمضان، باسكو رمضان عنده نكهه تري سبيسيال، تري سبيسيال. عنده توت ان كما يقول لكم ان انفيرونمون اللي يمشي معاه. والانسان مالوغوزمون كاين واحد البارامتر دوزيام، لي كوميونيتي سادير الجاليه الجزائريه. حنا كجزائريين نهضروا على الجزائريين، ابخي هذا الشيء يطبق على الاخرين. مالوغوزمون الجاليات تاعنا لحقنا لواحد، سورتو الجاليه الجزائريه اللي نهضر عليها ونعرفها، لحقنا واحد الدرجه وين ولينا سيتادير ماديين وماتيرياليست كيما لي زوروبيان. ماشي راني نلوم في لي زوروبيان ولا نسب فيهم، هما مجتمعهم تنبنى هكذا دوبي قرون، من لا رونيسونس ليومنا هذا تبنى على الماتيرياليزم، قرون وقرون تاع ماده. هذه سيتادير في لا كولتور تاعهم اون فوي ان انتيريور الماده، لانديفيدو والماده. حنا ما نلوموهمش، حنا عندنا في ثقافتنا في بلادنا اون في كوميم ان بتي بو اون كوميونيتي، سيتادير عندك العائله الصغيره تاعك، العائله الكبيره تاعك، حومتك، عندك تبني كوميم عندك اون كوميونيتي تاع ا بو بري نقول واحد 1000 شخص دايرين بيك ا بو بري. سي اون كوميونيتي يعني حنا نوتر كيما يقول لك نوتر سوسيتي، المجتمع تاعنا فيه شغل كوميونيتي هكذا، وانت راك لداخل كل واحد عنده سا بتيت كوميونيتي دو 1000 بيرسون عايش معاهم لداخل ا بو بري، لي كوزان، لي زونك، لي غران بارون، لي بارون، الجيران، الحباب، صحابك تاع الخدمه، لي كوليك دو طرافاي تاعك اللي تقرا معاهم ايتو، دوك تبني هذاك المجتمع صغير، اون ميكرو سوسيتي اوتور دو توا. هنا كي تلحق هنا كاين جاليه، ناخذوا ليكزومبل تاع الجاليه الكبيره كاع الجزائريه اللي موجوده في فرنسا، رانا ديكلاري لي ديكلاري يقولوا ا بو بري 3 مليون حتى 4 مليون دالجيريان في فرنسا، سي انورم. كاين اللي يقولوا حتى 5 ملايين. صافي دير انت دير في بالك كي تجي لوروب وبالاخص في فرنسا، تدخل في بالك تقول بلي فوالا نلحق نلقى هذاك ليسبري كوميونيتير، المعاونه، بنت رمضان، صالح هكذا. ايلون ريان خوتي، ايلون ريان، سيتادير وين تكروازيهم عند البوشي، ولا تكروازيهم عند اللي يبيع زلابيه قلب اللوز وصوالح هذوك لي غاتو، ولا اللي يبيع لي برودوي يعني لي زيبيسري سبيسياليزي، تكروازيهم تلقى كل واحد يطبع في الكادي تاعو، يقدو هذوك صوالحهم، الناس مشنفه، الغاشي يخدم غير على المرميطه تاعو، لوبجيكتيف تاعو تاع المرميطه تاعو، يقضي يباي يخرج. سيتادير ما كيفاش نفهمكم، ما كاش هذيك لا بروكسيميتي، ما تلقاش هذيك لا بروكسيميتي. ما يصيبوا انسان وحده هكذا قاعد وحدك، راك مريح وحدك، انت جيت جديد ما تعرفش بزاف غاشي، راك مريح وحدك، ما كاش اللي يجي عندك يتوتاب في لي بول يقول لك حبيبنا صافا منا كيفاش مع رمضان، وين راك تفطر، كاش متهلين فيك، وما كانش اللي يحوس عليك، والله ما كان اللي يحوس عليك ابار اذا عندك دي كونيكسيون، سيتادير كنت تخافز و تا يو لا شانس يعني دو كروازي دو تخوا بيرسون، درت جماعه هكذا مجموعه اوتور دو توا، ولا عندك دو لا فامي اي اونكور لا فامي اونكور بالك يديروا فيك هذاك البليزير تاع الفطور، ولا يعني في اطار عائلي هكذا، مي سون بلوس. تدير حتى لا كوميونيتي الجيريان في الخارج لواحد الدرجه تاع التفرقه
vous ne pouvez pas vous imaginer. Vous ne pouvez pas vous imaginer. وعلى حساب واش شفت انايا واش شفت القنصليات ولي associations d'Algériens اللي كاينين في الخارج ils ont contribué هما ساهموا في هذا البروبليم هذا ساهموا في هذا البروبليم باسكو وعلاه نقول لكم وعلاه بالك vous allez me comprendre يعني تفهموني في الستينات السبعينات قصت لكم واحد لا فيديو قلت لكم كانت لا كوميونيتي الجيريان ايتي اكستريمومون سودي سادير كنت تلحق لوروب هنا وتروح المضرب وين كاين بزاف جزائريين براتيكمون ما تباتش ليله برا براتيكمون تلحق يعطوك اون ادريس تلحق يوصلوك تاكل تشرب يرفدوك يعاونوك تلقى الخدمه يعاونوك باش تلقى القبه باش تلقى يعني لو لوجمون يبلاصيوك مع الجماعه تلقى روحك بروبولسي très rapidement تربح واحد الوقت très rapide. Comment que ça se fait c'est-à-dire que جاو مور هاد الجاليه الجزائريه les premiers immigrants اللي جاو les immigrants économiques كيفاش جاتهم طبقه موراهم تاع دي زيميغري انتيليكتويل الناس اللي جات تقرا وناس اللي قرات في البلاد وجاو هنا باش يخدموا نورمالمون لا لوجيك واش تحب بلوس الجاليه كبرت وبلوس زادت لا بروبورسيون تاع الناس قاريين فيهم والناس مثقفين نورمالمون نتكتلوا نديروا جمعيات وين نعاونوا هاد لي نوفو زاريفون نعاونوهم مالوغوزمون ما كان والو واش داروا الجمعيات هذوما تكتلوا اون فونكسيون دو لور ريجيون كاين دي اسوسياسيون ريجيونال سيتادير تلقى الجمعيه تاع شاويه دون سارتين فيل وين كاين بزاف شاويه تلقى الجمعيه تاع سطايفيه وين كاين بزاف سطايفيه جمعيه تاع قبايل دي اسوسياسيون دالجيروا باغي والاخر الجمعيه تاع وهرنا سيتادير هاد دي اسوسياسيون متفرقين يديروا دي زاكتيفيتي كولتوريل بيناتهم هكذا كل واحد عنده لا سيتوياسيون تاعو ويديروا واحد الصوالح هكذا مي بيناتهم سيتادير انت تجي درك هذيك مش عارف انا من خنشله تحب طيح في اون فيل وين كاين بوكو دوغاني ولا بوكو دالجيروا والله ما يعاونوك كازيمون ما يعاونوكش ابار كاين ولاد فاميليا كاين توجور لو كا تاع ولاد فاميليا ان انديفيدو تقدر يطيح في طريقك يوري لك بزاف حوايج ولا يعاونك بصح باش تتكل على الجمعيات ولي اسوسياسيون دالجيريان ولا كوميونيتي الجيريان والكونسولا ومنا يا خوتي شوف tu es livré à toi-même من نهار اللي تلحق لوروب ولا تلحق لكندا ولا ما عارف سورتو بالاخص في اوروبا من نهار اللي تلحق وانت tu te débrouilles وحدك tu te démerdes وحدك حتى نهار دي لا سيتوياسيون تاعك حتى لا روتريت سيتادير كي تروح الكونسولا ولا les associations في لي فيل ما دايرين aucune chose les nouveaux arrivants ce n'est pas normal خاوتي هذه النقطه هذه ce n'est pas normal كاين واحد اليامات جازو هنايا يا quelques jours شفت une association de portugais les portugais دايرين une association في لا ريجيون اللي راني فيها يا خوتي سقسيت واحد البرتغالي صاحبي نعرفو قال لي لي نوفو زاريفون اللي يجوا من البرتغال ايماجينيفو هادو ناس اوروبيين صدق من حقهم يجوا يستاليو في اي بي اوروبيان كونت يفول يجوا يخدموا نورمال عندهم يعني يزوغ لي دروا تري رابيدمون يقدروا يتجنسوا واش يحبوا يروحوا وين يحبوا يبوجوا كما يحبوا قال لي بصح لي نوفو زاريفون اللي يجوا من البرتغال هاد لي اسوسياسيون اوتوماتيكمون قبل ما تجي تروح لي اسوسياسيون بورتوغيز لا ريجيون اللي حاب تستالي فيها ويعاونوك واحد المعاونه ما تقدرش تيماجيني الشوماج ما تعرفش الشوماج كاع ما كاش من هذه البرتغالي يشومي جا من البلاد من عندهم يشومي يروح لا ريجيون وين كاين ناس تاع المنطقه تاعو في البرتغال يقولوا له تيان باغ اكزومبل في سويسرا وين كاين غروند كوميونيتي بورتوغيز تروح هاي لادريس tu contactes l'association هذه يكونتاكتيهم شوفوا يعاونوه للخدمه يعاونوه لللوجمون يجوا معاه في لي ميري باش يلقى اللوجمون يعاونوه باسكو كاين اللي عنده لا بارير دو لا لونغ كاين اللي يطيح دي فوا في بلاد انكو البرتغال مهضور في البرتغال ويهضروا شويه في البرازيل دون كالكو بيي كاب فير اي تو مي سي با اون لونغ يعني جينيراليزي هكذا دونك يلحق يلقى واحد المعاونه يلقى دي ترادكتور الناس يجوا معاه في لي بريفكتور يجوا معاه في لي ميري نخلعت انا جايو دي كا دي فوازان بورتوغي جاو والله في لو ميم موا لو لوجمون جاب لا فامي تاعو خدام عاونوه منا يخدم دي فوا في النوار دي فوا يخدم ديكلاري ما يعرفش الشوماج كاع ما كاش منها يعرف الشوماج ولا مبات برا مبات الاخرى
Hna, contrairement, imaginez-vous, on a la plus grosse communauté في فرنسا de Maghreb. On a 4 ملايين ولا 5 ملايين ولا le chiffre المهم رانا 1 million. رانا 1 million. Normalement, لو كان جات لا نورماليتي تفونكسيوني وما تجيناش انانيين وكل واحد يخمم على نفسه نورمالمون نتكتلوا نديروا دي زاسوسياسيون دون شاك فيل موين ابوبري تلقى اون اسوسياسيون اللي تعاون سورتو لي نوفو زاريفون بور لي ديمارش ادمينستراتيف وتعاونهم في شهر رمضان تعاونهم باسكو على بالك كي تلحق ما عندكش لي مويان ما عندك t'as besoin de tout t'as besoin de logement t'as besoin de quelques meubles t'as besoin تعرف وين كاين الخدمه وين ما كاش en fonction de ta qualification t'as besoin de gens يعاونوك باش كيما يقول لكم دير كوارتك t'as besoin de contact باش وعلاه لا ما تلقاش مراه في لا كوميونيتي الجيريان ولا مراه تجي من البلاد ما تلقاش راجل في لا كوميونيتي الجيريان هنا يعاونوها ما كاش المعاونه والو c'est-à-dire il y a des gens qui vont me mettre des messages يقولوا لي نو حنا عندنا في الكوان هادو سي دي زيكسيبسيون كاين دي زيكسيبسيون كيما قلت لكم سارتان كوان وكاين دي اسوسياسيون بصح ريجيونال لوكاليزي ما راكش من المنطقه هذه ما يعاونوكش تلحق تقول له انايا مانيش عارف انا قبيلي جيت عند بلاد اون اسوسياسيون تاع الشاويه ما يعاونوكش ما يقضيلكش يقول لك تو اي كابين تلحق نتايا من انا جيروا تلحق عند اون اسوسياسيون وهرنا ما يعاونوكش وهراني فيس فيرسا عند الشاويه ما يعاونوكش شويه رايحه صدق عندنا واحد التفرقه اللي انستيتيوشنيل صدق من الديوره انا جاب لي ربي القنصليات تاعنا داروا هذا الشيء اكسبري بور ديسودي لا كوميونيتي الوغ كو نورمالمون الثقل تاعنا والميزان تاعنا هنا في لوروب c'est-à-dire les Algériens d'origine algérienne اللي عندهم nationalité ils sont pratiquement 3 ملايين de binationaux تخيلوا خوتي de binationaux 3 millions de binationaux en France normalement on est une communauté décisive في les élections c'est-à-dire بلا بينا عندنا واحد 1 مليون et demi d'électeurs à peu près في هذوك 3 ملايين ولا 2 millions d'électeurs potentiels normalement ما يجوش président بلا la communauté algérienne وعلاه تلقاهم يروحوا يديروا واحد لي ديمارش فيزافي لا كوميونيتي بورتوغيز لا كوميونيتي ايطاليان اسبانيول بورتو قلال علينا باسكو على بالهم بلي متكترين ومتفاهمين ويديسيدي ويقول لك حنا اون باريني لي اسوسياسيون تاع البلاد هذيك يقول لك اون باريني تيل كونديدا دونك يجي يقزب لهم حنا لي زالجيريان ما داريناش كاع حساب باسكو على بالهم باللي ما كاش تكتل وما كاش مفاهمه دونك خاوتي رمضان يعني j'ai dérivé un petit peu على le sujet رمضان un Algérien اللي يجي من البلاد qui veut s'installer en Europe ولا في بلاد واحده اخرى يعني ينحي من بالو هذيك تاع لاسوسياسيون لي اسوسياسيون الجيريان ولا لا كوميونيتي الجيريان تعاونك ولا هذه غير ينحيها من بالو تلقى بالك معاونه الانسان كي بارطاج لا ميم سيتوياسيون كيما نتايا جا ايتوديون انت جيت ايتوديون مزلوطين بين زوج بالك تلقى معاونه مع الانسان اللي قيساتو الجمره تاعك بصح باش تتكل على ناس انستالي وناس دايرين دي بيرو هكذا وين يعاونوك يقول لك تيان جيت ايتوديون منا سي با لا بين تروح رواح عندنا دي زافوكا عندنا دي جون هنايا طاك نديروا لك لي كوري نعاونك والو تو ليفري ا توا ميم ستادير دير في بالك قبل ما تجي راك تحصل بها يجي عليك شهر رمضان الا من رحم ربك كاين دي زاسوسياسيون في سيغتان موسكي وين يديروا شربات رمضان ولا الناس بارك الله فيهم في مارسيل في باري معاونين الناس يا دي فام هكذا مساكن بينيفول دايرين ديك شربات رمضان طون بيان كو مال افيك لي مويان دو بور مساكن يبريكولي وهكذا باش يعاونوا خاوتنا سورتو جدد والناس اللي ايزولي اللي ما عندهمش عائلات بارك الله فيهم كاين ناس دايره هاد الخدمه مي سي اكستريمون بوتي اي مارجينال en comparaison مع les 5 millions d'Algériens ولا les 4 millions d'Algériens اللي كاينين في فرنسا مثلا ولا في لوروب صدق وين تروح تلقى لي زالجيريان جي في ميم دي فيديو الجيريان في لالاسكا راهي ديسپونيبل سور يوتيوب عايش في لالاسكا تخيلوا تما واش راح يدير تما يعني شوفوا بنادم وين كما يقول لكم مكتوب ربي وين يرمي انسان بنادم من الجزائر عاش في لالاسكا لوتر بو دو موند في كونجيلاتور ربي دار له يعني شوفوا هذاك لو باركور كيفاش تلقى الجزائريين بارتو بصح المعاونه اللي نو بار دونك الجزائريين بارتو والمعاونه المؤازره نو بار مي جو دي توجور مي ما نقطعوش رحمه ربي اوروزمون كو كاين
شويه ولاد فاميليا مازال كاين عائلات مازال عندهم هاد لي تراديسيون هادوما تاع المعاونه في شهر رمضان ويعاونوا الناس هكذا اون جينيرال اللي جاو جدد الحمد لله يا ربي يعني الانسان ما يقطعش رحمه ربي مي مالوغوزمون سي مارجينال حاجه قليله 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 بزاف دونك خاوتي اللي يكون جاي ما يديرش حسابه يتكل على لا كوميونيتي الجيريان ولا لي اسوسياسيون الجيريان لي اسوسياسيون الجيريان ولا اون جينيرال يعني ميم على العائله تاعو ولا احبابه ولا ولاد حومته باسكو تلحق الغربه هنايا تصيبها شغل ديبار شغل طاق على منطاق طاق على منطاق ما كاش اللي يدير ان باركور اون باراليل معاك كل واحد يحوس يروح بجهته كل واحد يعني يضرب مقدافو صارينها كيما جماعه غرقت في بحر غرقت في بحر تلقى كل واحد يسي يصوفي حياته كل واحد يسي يشوف بلونشا ولا ان جيلي دو سوفتاج بور سوفي سافي قليل وين تصيب واحد هكذا بالك يدنا لك يسي يصوفيك يعني مالوغوزمون الشيء هذا قليل بزاف نتمناو حنا ان شاء الله دون لو طون وعلاه لا يعني الجزائريين اللي عندهم لي مويان كاين اللي عندهم لي مويان عندهم دراهم اللي الله يبارك والشركات ايتو والجزائريين مثقفين سورتو هما اللي يقدروا يديروا هاد لي زاسوسياسيون هادوما باسكو الانسان اللي ماشي مثقف مالوغوزمون سي بوكو بلو دور بور لوي ماشي ساهل ما يعرفش منين يبداها ومنين يكملها بصح انسان مثقف il est procédurier ou pragmatique, c'est-à-dire يقدروا يبنوا. كاين جزائريين des médecins, des ingénieurs, كاين des avocats dans tous les domaines. Je me pose la question وعلاه ما داروش des associations d'aide aux nouveaux arrivants. هذه النقطة هذه حيرتني والله يا خوتي حيرتني. J'ai fait plusieurs pays في l'Europe هنا شفت ما كان حتى مضرب وين كاين هذه المعاونة هذه. je souhaite que ان شاء الله بلادنا في المستقبل les consulats ان شاء الله ils poussent les Algériens avec des dons ويكريو لهم دي لوكو ويعاونوهم باش يديروا سو تيب داسوسياسيون باش يعاونوا خاوتنا جدد خاوتي هذا فيديو دونك جيسبر عجبتكم و il y aura d'autres inchallah في رمضان qui vont traiter de beaucoup de sujets اذا عندكم des questions surtout les questions parce que les vidéos تاعي نبنيهم على حسب الاسئله اللي عندي ولي زيكو اللي عندي اذا عندكم des questions n'hésitez pas سقسيوني الحاجه اللي يقدر يزيدها لكم بنادم ولا يعطيها لكم لوجه ربي هكذا يا با بروبليم دونك جو فو دي صحه فطوركم وصحه رمضانكم و تري بيانتو ان شاء الله والسلام عليكم